Kemudian yang baca Syekh Al-Quran Al-Karim Hari semasa kita menyemak baca pada muka surat 471 A'udzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم, فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى لك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان اتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين امنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون الا في تباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنه فأولئك أولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب صدق الله العظيم الحمد لله سيساء وشاء كتاب المقصة الأمبا تجل ساتو Berakhir kebanyakannya dengan huruf-huruf lokalah -huruf yang lima iaitu Qaf, lah, Ba, Jim, Dal. Di sini ba, di sini ba, ba, dal, ba kembali Ada empat ba, satu dal Dengan sebutan-sebutan yang tersendiri Gandingan di antara tebal dan nipis semua mesti dibaca dan disebut dengan tepat dan betul Terlupakan siang kita insyaAllah untuk pagi ni Yang baik kepada Allah SWT سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك انه العظيم العصر ان الانسان في خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقران وجعله لنا اماما ونورا ورحمه الله ذكرنا ونسينا علمنا وجهلنا ورزقنا تلاوته انا الليل واطراف النهار وجعلنا حجه يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Asyik betul, ayah ni saya, pada bulan tu saya masih semua.